أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم مرة أخرى في حلقة جديدة من برنامجكم الصحي ترياق. النوم هو حالة من الاسترخاء تقل فيها الحركات الإرادية والوعي بما حولنا، ويعتبر النوم فرصة لتنظيم نشاط الدماغ والعمليات الحيوية الأخرى. من المنغصات الرئيسية والشائعة التي تؤثر على جودة النوم وتؤدي إلى عدم حصول الشخص على قدر كاف من النوم الشخير، واللي راح يكون موضوع حلقتنا لهذا اليوم من برنامج ترياق، فابقوا معنا. يعاني العديد من الأشخاص من الشخير في نومهم حتى وإن كانت فترة النوم لديهم قصيرة، حيث يعاني ما يقارب 30% من الأشخاص حول العالم من الشخير. والشخير هو الصوت الذي يصدر من الأنف أو الفم خلال النوم بسبب انسداد جزئي في مجرى الهواء أثناء عملية التنفس. ومن مسببات الشخير تضخم الغضاريف الأنفية أو لحمية الأنف، زيادة حجم اللحمية المتواجدة خلف الأنف، تضخم اللوزتين عند الأطفال أو من يعانون من السمنة الزائدة. لإلقاء الضوء على مسببات الشخير وطرق العلاج منه، ابقوا معنا. عودة إليكم مجددا أعزائي المشاهدين، ونرحب معا بضيفتنا في حلقة هذا اليوم الدكتورة سالمة بنت محمد الشيبانية، استشاري أول أذن وأنف وحنجرة بمستشفى النهضة. أهلا وسهلا بك دكتورة، نرحب بك في برنامجنا، حياك الله. في البداية دكتورة، نوضح للسادة المشاهدين معنى أو تعريف الشخير ومن ماذا ينتج الشخير؟ طبعا الشخير عبارة عن صوت خشن ينتج بسبب اهتزاز في المجاري التنفسية العلوية. طبعا هذا الصوت الخشن ما يحدث عند أي شخص. صحيح. طبعا عند الإنسان الطبيعي لما ينام ترتخي عضلات المجرى التنفسي العلوي، فيتدفق الهواء خلال المجرى التنفسي العلوي بسلاسة، لأنه لا يوجد انسداد في أي منطقة من المناطق الموجودة في المجرى التنفسي العلوي. طبيعي. لكن عند الأشخاص اللي يكون عندهم انسداد في أي منطقة من المناطق التنفسية العلوية، عند النوم عندما ترتخي العضلات يحدث انسداد أكثر في المناطق اللي هي منسدة، فعند تدفق الهواء خلال المنطقة المنسدة يكون التدفق قوي، فيحدث اهتزاز في الأغشية المرتخية نتيجة المقاومة اللي تحصل. نتيجة طبعاً. المقاومة. فهذه المقاومة تحدث صوت، ونسبة الصوت وعلوه وحدته تعتمد على نسبة الانسداد. كلما زادت نسبة الانسداد كلما زادت حدة الصوت وعلوه. واضح جدا دكتورة. يظن بعض الناس دكتورة بأن الشخير هو مرض لكبار السن أو اللي عندهم على سبيل المثال وزن زائد، لأن ذلك غير صحيح تماما. فما هي الفئات المتأثرة بالشخير؟ طبعا الفئات المتأثرة بالشخير أي حد من عمر 3 شهور فما فوق. نعم. لكن ذكرت أنت بعد بالنسبة للناس اللي عندهم زيادة في الوزن. نعم. الناس اللي عندهم زيادة في الوزن يكونوا عرضة أكثر للشخير. نعم. بالنسبة للأطفال اللي عمرهم أقل من 3 شهور، حتى لو كان عندهم انسداد في المجرى التنفسي العلوي لا تظهر على هيئة شخير، تظهر على هيئة ضيق في النفس مع حدوث أصوات ثانية مع إزرقاق في الوجه. فإذا لاحظ الأب أو الأم حدوث ضيق في النفس عند طفله فيجب استشارة الطبيب. نعم. والناس الأكبر سنا والناس الكبار؟ ناس كبار السن طبعا بالنسبة للأعراض اللي تجيهم لما يكون شخير عندهم، طبعا شخير عرض ما سبب. نعم. لكن يكون مصاحب بأعراض ثانية. إيش هي الأعراض الثانية؟ صداع وقت الصباح، قلة في التركيز، غضب باستمرار، الشعور بالنعاس طول اليوم. ليش يشعر بالنعاس طول اليوم؟ لأنه ما نام في الليل. بالإضافة إلى الصوت المزعج الذي يزعج شريك الشخص الذي يعاني من الشخير. طيب دكتورة، إيش هي العوامل الأخرى اللي ما تعتبر كأمراض أو تشوهات أو انسدادات لكنها تأثر على الشخص وتخليه عرضة أكثر من غيره بالإصابة بالشخير؟
طبعا من العوامل الأخرى اللي هي شرب المشروبات الكحولية قبل النوم. نعم. لأنها تؤدي إلى ارتخاء العضلات وزيادة الشخير بالنسبة للأشخاص المعرضين للشخير. نعم. التدخين بكافة أنواعه يؤدي إلى تضخم الأغشية الموجودة في المنطقة الحلقية وحدوث انسدادات وحدوث الشخير. نعم. قلة النوم، اللي ما يكون عنده نوم كافي يؤدي إلى حدوث الشخير. طيب دكتورة، أنت ذكرتي في إجابة من إجاباتك بأن الشخير يعتبر عرض وليس مرض بحد ذاته، ولكن ممكن أن يؤدي إلى أمراض أو مضاعفات، فما هي مضاعفات الشخير بشكل عام؟ طبعا بالنسبة للمضاعفات الشخير ممكن تكون مضاعفات يعني اجتماعية، ممكن تكون مضاعفات صحية. صحيح. إيش هي المضاعفات الاجتماعية؟ المضاعفات مثل الغضب وقلة التركيز وقلة الإنتاجية في العمل وزيادة نسبة حوادث السير، لأنه الشخص يسوق وهو ما مركز. نعم. ما مركز. هذا بالنسبة للكبار. بالنسبة للأطفال يكون ضعف الأداء المدرسي، ضعف التركيز ومشكلات سلوكية أخرى. طبعا بالنسبة للمشاكل الصحية حدوث الشخير يؤدي إلى انسداد التنفس وانقطاعه أثناء النوم، وهذا يؤدي إلى مشاكل في القلب، مشاكل في الجهاز التنفسي، مشاكل في جهاز الكلية. نعم، وحتى الكلية. طيب متى يلجأ الشخص إلى الطبيب؟ يعني كثير من الناس عندهم الشخير، متى يحس الإنسان أن عنده الشخير لدرجة كافية بأنه لابد أن يفحص وأن يجري بعض الفحوصات أو حتى يتعالج من الشخير؟ شوف، بالنسبة للشخير في بعض منهم ما يحس أنهم يشخروا أو يكون عندهم انقطاع في النفس أثناء النوم، لكن اللي يكون معهم موجود في الغرفة سواء الزوج أو الزوجة أو أي حد ثاني في الغرفة يلاحظ هذا الصوت المزعج أكيد طبعا أثناء النوم ويؤرق الشخص الثاني. فالزوج أو الزوجة اللي يعاني يعني الطرف واحد منهم من الشخير هو اللي يشتكي ويحث الطرف الثاني أنه يروح يعالج. نعم. طبعا بعض الأشخاص بالإضافة إلى أنه تأذي الزوج أو الزوجة أنه يكون عنده صداع أثناء فترة الصباح، وتظهر المضاعفات اللي ذكرتيها، قلة التركيز وما يدري والنوم أثناء النهار. نعم. يعني لأنه ما نام في الليل فيعوض عن طريق النوم في النهار. فهؤلاء لابد أن يتجهوا لأقرب مركز صحي أو مؤسسة صحية أو حتى أطباء أذن أنف وحنجرة لإجراء الفحوصات اللازمة. إيش هي الفحوصات دكتورة اللي تجرونها للناس اللي يشتكون من الشخير، خاصة الشخير الزائد؟ طبعا عندما يجي المريض إلى العيادة نقوم بطرح بعض الأسئلة عليه. نعم. لمعرفة الأعراض اللي يعاني منها، لمعرفة حدة هذه الأعراض، ولمعرفة هل هو عنده مشاكل صحية أو عوامل أدت إلى حدوث الشخير وتبعاته. نعم. بعدها نقوم بإجراء فحص سريري عن طريق المنظار، ابتداء من منطقة الأنف وانتهاء بالحنجرة لمعرفة أي انسداد في هذه المنطقة. وهذا طبعا والمريض معاكم في العيادة؟ المريض معنا في العيادة. طبعا عشان نحدد حدة الانسداد التنفسي أثناء النوم لازم نسوي فحص للنوم. نعم. هذا فحص النوم يكون يا إما عن طريق تنويم المريض في المستشفى أو إعطائه جهاز خارج المستشفى فيركبه في البيت أثناء النوم طبعا. أثناء النوم ويجيبوا اليوم الثاني عشان إحنا نقوم بإجراء القراءات. أو إن إحنا ننوم المريض في المستشفى في مكان مخصص لفحص النوم، ويتم توصيل جسم الإنسان بأجهزة استشعار. نعم. لقياس موجات الدماغ، معدل الأكسجين في الدم، معدل التنفس، معدل ضربات القلب، مراحل النوم، حركة العينين وحركة الساقين. وثاني أكسيد الكربون أيضا مهم جدا لقياسه في هذا الفحص. صحيح دكتور يونس. أيوة. طيب دكتورة، بعد ما يشخص المريض بالشخيرة وبانقطاع النفس ودرجته وحدته وما إلى ذلك، ما هي العلاجات المتوفرة لحل هذه المشكلة؟ طبعا قبل ما نبدأ بالعلاج، إذا كان الشخص عنده أسباب مسببة للشخير. نعم. والانقطاع التنفس الانسدادي الليلي، نبدأ بأشياء تحضيرية مثل إذا كان يعاني من سمنة بإنقاص الوزن. نعم. إذا كان يدخن أو يشرب المشروبات الكحولية يتوقف عنها. طبعا بعض الأحيان حدة الشخير ونسبة الانسداد تقل بالتوقف عن هذه الأشياء طبعا. وبإنزال الوزن، لكن في بعض الأحيان لا، يحتاج تدخل جراحي. فالتدخل الجراحي يعتمد على السبب، فإذا كان السبب في الأنف
مثل انحراف في الحاجز الأنفي نقوم بتقويم الحاجز الأنفي. إذا كان بسبب تضخم في الدوالي أو القواقع الأنفية نقوم بعملية كي، لكن الكي يكون عن طريق موجات الراديو وباستخدام حرارة منخفضة. إذا كان بسبب وجود لحميات في الأنف نقوم بإزالة هذه اللحميات الأنفية عن طريق إجراء عملية مناظير. إذا كان بسبب وجود لحمية خلف الأنف نقوم بإزالة هذه اللحمية. إذا كان بسبب وجود تضخم في الأنسجة الموجودة في المنطقة الخلفية للفم فنقوم بتقليص هذه الأنسجة. يكون عن طريق التقليص عن طريق موجات الراديو. وهذه متوفرة معاكم طبعا؟ هذه متوفرة معنا. نقوم بتقليص حجم سقف الفم، تقليص اللسان، تقليص الأغشية الجانبية الموجودة حوالين المنطقة الخلفية الفمية. فهو العلاج بشكل عام هو علاج السبب أو المسبب الرئيسي للمشكلة. بالإضافة إلى دكتور يونس، طبعا في أشخاص أنا ذكرت سابقا أنه يكون عندهم ارتجاع وصغر في حجم الفك السفلي. بالنسبة لهذيل الأشخاص نقوم بعملية توسيع للفك وتقديمه للمنطقة الأمامية حتى تنحل المشكلة. طيب دكتورة، أنت ذكرتي هذه العلاجات المتوفرة جراحيا وغيرها للناس اللي عندهم وعرف السبب في ذلك. كيف الناس اللي السبب غير معروف أو لم يستجيبوا لمثل هذه العلاجات؟ في أجهزة مختلفة منتشرة حاليا في السوق، طبعا لابد أن توصف بوصفة من الطبيب. لو نتكلم شوية عن هذه الأجهزة وأهميتها وفائدتها في علاج الشخير. طبعا الجهاز المتعارف عليه لعلاج حالات الشخير هو السباب. وهو جهاز الضغط الهوائي الإيجابي المستمر. كيف هذا الجهاز؟ هذا الجهاز يكون عبارة عن قناع يحطه المريض على الفم أو الأنف أو بس على الأنف أثناء النوم طبعا. ويكون ملتصق وموصل بمضخة. هذه المضخة تقوم بضخ هواء مضغوط. هذا الهواء المضغوط يقوم بفتح المجاري التنفسية العلوية ومنع انسدادها أثناء النوم، فالمريض ينام براحة ويحس أنه مرتاح وتروح عنه الأعراض. لكن في مشكلة بالنسبة للتكيف لهذا الجهاز، تأخذ وقت. في بعض المرضى يتكيفوا مع الجهاز وفي بعض منهم ما يقدروا يتكيفوا لأنهم تعودوا يناموا بدون قناع. وبالنسبة للجهاز بعد يصدر أصوات قد تكون مزعجة لبعض الأشخاص. لكن الناس اللي تتكيف مع الجهاز نتائجه جيدة جدا، حوالي 90% في معالجة الانسداد التنفسي النومي. طبعا في أجهزة ثانية لكن فعاليتها ما مثل فعالية السباب، مثل الأجهزة الفموية اللي هي يقوم بتصنيعها ووصفها عن طريق طبيب الأسنان، وهي عبارة عن قطع فموية يتم تركيبها على الأسنان والفك العلوي وسقف الفم واللسان، وتقوم بجعل المنطقة العلوية وهي منطقة الفم مفتوحة أثناء النوم. نعم دكتورة، واضح جدا. عزيزي المشاهد، قد يكون الشخير عرضا بسيطا عاما تعايشه يوميا، إلا أنه إن ترك بدون علاج قد يؤدي إلى عواقب صحية وخيمة. في ختام حلقتنا لهذا اليوم نتوجه بجزيل الشكر لضيفتنا في هذه الحلقة الدكتورة سالمة بنت محمد الشيبانية، استشاري أول أذن وأنف وحنجرة بمستشفى النهضة. شكرا جزيلا لك دكتور. العفو دكتور، حياك الله. وأنتم أعزائي المشاهدين لكم كل الشكر والتقدير، إلى أن نلقاكم في حلقات قادمة ومواضيع أخرى مهمة. تقبلوا منا أجمل التحايا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.